السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وعلى ما يرام ان شاء الله. بحلول رمضان الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والعافية. غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي كتكون من مكونين فقط، اللي هي وصفة كنعتبرها سحرية وهائلة. عندها عدة استعمالات، يعني فقط ملعقة او جوج ملاعق من هذه الوصفة غادي تحتاجها في عدة استعمالات. لا في العصائر، يعني كتعطر بحال النكهة يعني من هاد العصائر. كتضيفيها فقط، كتضيفي ملعقتين وكتعطيك واحد المذاق اللي هو هائل ومذاق لذيذ. وكذلك غادي تحتاجها ايضا لا في الحلويات كذلك، يعني كتضيفوها حتى هي في الوصفه وكتجي رائعه. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو تكتشفوا طريقه تحضير هاد الوصفه او هاد المسحوق. ندوزو المقادير وطريقه التحضير على بركه الله. بالنسبه لطريقه التحضير فهي سهله جدا. كيف كتشاهدوا معايا الاخوات، عندي هنايا 2 كيلو ديال الحامض. يعني كناخدو كنقشرو بالحكاكه العاديه، يعني كنقشرو كامل بطبيعه الحال بعد ما غسلناه ونقيناه مزيان. خديناه كنحكو بالحكاكه، يعني بالبلاصه اللي فيها دوك الثقب اللي هما كبار. غادي نكملوا العمليه، يعني غادي نكملوا الحكان ديال هذا الحامض. وكيف كتشاهدوا معايا يعني غادي نحصل على واحد الكميه كبيره من قشور ديال الحامض. وغادي ان شاء الله نعزلوا القشور ديالو، وكذلك غادي نعزلوا العصير ديال هذا الحامض. كيف كتشاهدوا معايا الاخوات، هي الحكاكه باش بدينا كنحكوا يعني هذا العصير. وغادي نحصل هنايا الاخوات باش ما نطول عليكم الفيديو. بديت كنحك يعني فقط بهاد البلاصه اللي فيها دوك الثقب كبار. غادي نستمر، يعني غادي نكمل بهذا الشكل. يعني غنبقى نعزل القشور على الحامض على عصير حتى كنكمل يعني 2 كيلو ديال الحامض. وكنحصل على هذه الكميه ديال القشور. هي ان شاء الله باش غادي نوجدوا الوصفه اللي غادي نحتاجوها في ايام رمضان ان شاء الله، لا في العصائر ولا في الحلويات. الخطوه الثانيه في هذا العصير، كناخذوا داك الحامض وكنعصروه وكنحصلوا على عصير الحامض. كذلك يعني كنحصل على 2 مكونات من هذا الحامض، قشور ديالو وكذلك مع العصير ديالو. هنايا الاخوات طبيعه الحال بعد ما حكينا الحامض ديالنا، حصلنا يعني حصلنا على هذه الكميه ديال قشور الحامض، وكذلك تقريبا هنا لتر ونصف ديال العصير الحامض. هادو هما 2 مكونات اللي غادي نحتاجو ليهم، يعني مكون واحد كنخرج منه عصير وقشور ديالو، وغادي نضيفو مكون اللي هو الثاني اللي غادي نضيفوه لهاد الوصفه. بالنسبة للطريقة هي سهلة جدا. كناخدو واحد الإناء اللي هو اللي كيتسد، يعني يكون عنده الغلقة ديالو. يا إما هنايا خديت هاد البواطة. وغادي المهم درت سبقت القشور ديال الحامض. يعني خاص ضروري تكون شي بواطة اللي هي كتسد. هنا الاخوات بعد ما ضفت قشور الحامض غادي نضيف العصير اللي قلت لكم خرجناه من داك الحامض اللي قشرنا. هنايا لتر ونص ديال الحامض. وهنايا غادي نضيف سنيده، هذا هو المكون الاساسي في هاد الوصفه. هنايا الاخوات درنا 2 كيلو ديال الحامض، غادي نديرو 500 غرام ديال سكر حبيبات او سنيده. هنايا غادي نضيفها في الفوق، وما غاديش يعني ما غاديش نحركهم بيدينا ولا شي حاجه، فقط غادي نضيفها من الفوق. وغادي ان شاء الله نوريكم كيفاش تحتفظوا بها، يعني مده طويله في الثلاجه. هنا الاخوات بعد ما ضفنا سكر حبيبات
الأهم في هذه الوصفة هو أنكم ضروري أنكم تغطيوها، يعني ديروا لها بلاستيك لا غذائي، يعني غتسدوها مزيان ما يدخلش ليها الهواء نهائيا لمدة 4 أيام. هذا هو السر ديال هذه الوصفة، كتبقى مدة طويلة. هنايا بعد ما المهم غطيناها بالبلاستيك الغذائي، غادي نسدوها مزيان وغادي نغلقوها، يعني ما يوصلش ليها الهواء وما نمسوهاش بيدينا. هنايا الاخوات بعد ما يعني سديناها، يعني غطيناها مزيان يعني بالبلاستيك الغذائي ودرنا لها الغلاقه ديالها بهذه الطريقه. غادي نحتفظوا بها مدة 4 أيام، لكن كل نهار غادي نبقى نحركها بهذا الشكل، هنا من الأسفل للفوق بهذه الطريقة. غنبقى نحركها 3 المرات ونحطها عاوتاني الغد ليه عاوتاني بنفس الطريقة حتى كيتخلطوا دوك المكونات، وكنحصل على واحد الخليط اللي هو بحال نكهة وصافي، نكهة الحامض. يعني هذه النكهة يعني المهم كتحتاجها في الحلويات ولا في العصائر. يعني هنا الاخوات بعد ما حافظنا عليها مده 4 ايام في الثلاجه وبقينا كنحركوها يعني بديك الطريقه، كنحصلوا على هاد النكهه. كما كتشاهدوا كناخذوا فقط ملعقتين اللي كنضيفوها لا في العصير، يعني عصير كما كان، فقط كتضيفوا 2 ملاعق من هاد النكهه وكيعطيك واحد العصير اللي كيكون لذيذ وديال الحامض. يعني الاخوات بالنسبه هنايا غنوريكم عصير اللي وجدناه. هنا اخوات عندنا عصير عادي جدا فيه الليمون وكذلك الخيار، غادي نضيف ملعقتين ديال هاد النكهه الحامض وكيعطيها ما نقولش لكم الاخوات عصير صراحه لذيذ بزاف. يعني 2 ملاعق كبار وهكذا، يعني كنحصلوا على واحد الخليط اللي هو لذيذ وبنكهة الحامض، لان يعني هنا ما كتضيفي مازال لا سكر لا حتى حاجه، لان اصلا هاد النكهه راه فيها الحامض. كنتمنى وصفتنا اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم جديد قناه جوهره. استودعكم في الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله.